السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم الفيديو بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا هاد المقيله ديال الصوصيص بالبيض اللي كتجي رائعة وسهلة. نبداو على بركة الله. كناخذوا الصوصيص اللي كان عندي انا déjà في الفريغو، كيف ما كتشوفوا كنقطعو بحال هكا، كتجي حبه حبه حبه، ونبدا نثقبو كيف ما كتشوفوا غير من جهة وحده صافي. وغادي نستفو في المقيله ديالنا، كنتقبوه باش كيطلق الزيت. راه ما كنديروا ليه لا زيت لا ما لا حتى شي حاجة، لانه هو اصلا فيه العطريه ديالو، فيه كل شيء. وبعدا هاد الصوصيص هذا راه كاين عند الجزار عزيز الغني عن التعريف، الاب ديالي الله يخليه ليا. كيف ما كتشوفوا كنديروا على عافية يعني متوسطه، وكنغطي عليه باش كيطلق ديك الزيت ديالو. كيف ما كتشوفوا مرة مرة كنبقى نحركو، كندورو بحال هكا. هو راه كيجي زوين ملي كيجي مقرمل، يعني كطيبيه مزيان صافي. كنبقاو نقلبوه هنايا صافي، راه ما غاديش نغطيه مازال، دغيا دغيا كيطيب، ما كتحتاجيش ديري ليه حتى شي حاجة. اللي بغيتي تنقصي منه ديك ليدام كتنقصيها، وبغيتي تخليها كتخليه صافي. هنا درت ليها 3 ديال البيضات لا غير اللي عندكم في الدار ديروه صافي. كنحرك البيض، انا كيعجبني البيض نحركو، ما تعجبنيش نخليه يعني هكا، كيعجبني نحركو كيجي زوين كيف ما غتشوفوا معايا. صراحة هاد المقيله جات رائعة زوينة ولذيذه، الله يعطيه الصحة الوالد ديالي. الصوص ديالو معروف في سلا بالضبط، في القرية مجزرة السلام. الناس اللي كيتقداو من عنده اللي غيشاهدوا الفيديو راه عارفيني على ايش كنهضر. المهم هنا غادي نعاود نغطيه غير على ودي داك البيض باش يطيب من الفوق صافي يا البنات. وهاد المقيله ديالنا هكا كتجي لذيذة والمذاق ديالها رائع. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم صافي. كنديروا رشيشه ديال الملحة على وديت البيض، وها هو الطبق ديالنا واجد، كيجي رائع زوين بزاف، كيجي صوص لذيذ الله يعطيه الصحة اللي صايبو اكثر من اللي طيبو. وهنايا الفيديو راه كاين ديال الحوت، الطريقة ديال التنقية ديالو وصافي. انا رديته في المقله باش ناكلو سخون وبصحه والراحة.